الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. أيها المعلمون والمعلمات، هنيئا لنا بكم، وهنيئا للأمة بكم، وهنيئا لكم بهذه المهنة العظيمة وهذا الدور الرسالي. أيها المعلمون والمعلمات، أنتم باختصار تقومون مقام الأنبياء في تعليم الخلق وإرشادهم إلى الحق. أنتم تقومون على ثروة الأمة الحقيقية. أيها المعلمون والمعلمات، هنيئا لكم، الله يصلي عليكم وكل شيء يدعو لكم. قال صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته وأهل السماوات والأراضين حتى النملة في جحرها وحتى الحوت ليصلون على معلم الناس الخير. رواه الترمذي. أيها المعلم والمعلمة، لئن شرفت بكم أمتكم وكان هذا هو دوركم الريادي، فإنه يجدر بكم أولا تجديد النية، وأن تبتغون بعملكم وجه الله، وأن تحتسبون جهدكم عند من لا يضيع أجر من أحسن عملا. ثانيا، إن المؤمل فيك وفيك أيها المعلم والمعلمة أن تصدر عن مدارسكم منهجا وسلوكا، فما أشد حاجة أبناء الأمة في هذه الأزمان إلى معلم ومعلمة عقيدته راسخة ونيته صافية وأخلاقه فاضلة، حسن السمت، طلق الوجه، رحب الصدر، جميل المظهر، يحافظ على المأمورات الشرعية، واسع الاطلاع، كثير العلم، غزير الفهم، يحمل الكفاية العلمية والهداية النفسية، يحب دينه، يعتز بإسلامه، يضحي في سبيل وطنه، وأنتم بإذن الله كذلك وأكثر. ثالثا، أيها المعلمون والمعلمات، إن أزمة الأمة اليوم ليست أزمة معلومات، بل هي أزمة قدوات، أزمة خلق وسلوك مشاهد ملموس. رابعا، أيها المعلمون والمعلمات، قد تكون الأرض خصبة صالحة للزراعة والإنبات، لكن إذا لم تحرث وتبذر وتلقى السقي المنتظم والعناية المتصلة، فإنها تبقى أرضا بوارا ومساحة معطلة. وعلى العكس، قد تكون الأرض قليلة الخصب، ولكنها بالحرث والعناية والصبر الطويل تتحول إلى أرض وافرة النتاج غزيرة الثمار. فانشروا في طلابكم وطالباتكم بذور الإيمان والإسلام ومحبة الله ورسوله وصحابته، وعززوا فيهم الولاء لأوطانهم وولاة أمرهم، وليرون فيكم الصدق والإخلاص ومحبة المسلمين وكل خلق سمح وأدب رفيع. انشروا فيهم كل ذلك بأساليبكم المتنوعة ووسائلكم المتعددة، واغمروهم بالمحبة والحظوهم بالنصح والتوجيه. جعل الله عملكم صالحا مبرورا، نفع الله بكم، وجزاكم الله خير ما جزى معلم ومعلمة عن متعلميهم.